مشاهدينا وين ما كنتم، مرحبا بكم في عدد جديد من برنامجكم الجزائرية شو. ما ولدتش الدراري بصح ربيت اجيال. Marié dans le besoin، انا marié dans le besoin. الله يديكم فيها ان شاء الله. كاين بعض المخرجين اللي ما كانوش ضد الحجاب تاع اسماء جرمون. Oui, je suis حاجة moderne. السياسيين اللي عندنا في الجزائر كامل راهم بين سرجني نركب ولا سرجني واركب. انا باش درك حفافه اللي مختصة في الشعر تجي تشرع البمبراهر اللي راسها شاب في القانون، تسمحوا لي. واش دار زبيب باش شوفي يعني قلبه شحال عيط لي، قال لي بصح قبيل السلطاني كيضحك كيف كان مثلها بالضحك. سيدة بن براهم par contre يقولوا انه غير صحاب شكاره اللي يروحوا باش تدافعي عليهم. انايا جاية من الشيخ سالم بن براهم ابن النصر اول ملك للجزائر العاصمة. C'est pas normal. La polygamie, c'est ça qui va sauver le monde, qu'est-ce que vous croyez؟ هي توافق. هي لما كانت تجيب المغنيين الاجانب ونخلصوهم بالملاير، alors que الشعب نتاعنا الشباب نتاعنا ميتين بالشر، ما عندهمش كما قال الاخر 10100 دينار في مكتوبهم. We have to love each other and Algeria first.